Mesdemoiselles, Mesdames et Messieurs, bonjour. Donc nous allons présenter dans cette quatrième séance la suite, donc toujours des axes donc, du premier chapitre et principalement donc, du premier axe principal de ce chapitre 1, c'est-à-dire les critiques donc, des concepts donc, du sous-développement. Donc, dans les séances précédentes, nous avons présenté, exposé et analysé les différentes définitions du développement et du sous-développement. Dans cette deuxième séance, puis dans un deuxième temps, nous avons exposé tous les éléments relatifs donc, aux critères de classification adoptés par les institutions internationales, que ce soit la Banque mondiale ou l'Organisation des Nations Unies. Donc dans cette séquence, il sera question donc de présentation des critiques donc des concepts du sous-développement. Qu'est-ce qu'on veut dire par les concepts du sous-développement? Un certain nombre d'expressions utilisées de la part des différents auteurs, mais aussi institutions, pour parler des pays sous-développés. On a toute une liste d'expressions. Donc nous allons dans cette première séance, c'est-à-dire une première séance relative donc aux critiques des concepts du sous-développement, se concentrer sur les deux premières notions, à savoir la notion des pays en voie de développement, donc notion des pays en voie de développement, دول سائرة في طريق النمو، دول سائرة في طريق النمو. Une deuxième notion, c'est-à-dire la notion des pays du tiers-monde. La deuxième notion, donc la notion des pays du tiers-monde. دول العالم الثالث. Donc, pour la première notion, donc la notion des pays en voie de développement, قبل الدخول والحديث عن مضمون هذه التسمية أو هذا التعبير أو هذا المفهوم، سنتحدث بصفة عامة عن التنوع والتشعب وكذلك الاختلافات المتواجدة على مستوى الكتابات التي تهتم بدراسة التخلف بصفة عامة أو الحديث عن الدول المتخلفة بصفة خاصة. إذن هذا كثرة وتشعب وتنوع المصطلحات يدل على أن هذه المواضيع تأخذ بعين الاعتبار ما سبق أن أشرنا إليه في خلال الحصص الماضية، أي تعدد الأبعاد المرتبطة بهذه المفاهيم، سواء مفهوم التخلف أو مفهوم التنمية. إذن فغالبا ما يكون هناك نوع من الغموض كلما تعلق الأمر بالحديث عن النمو الاقتصادي أو التنمية الاقتصادية أو التقدم الاقتصادي أو الازدهار الاقتصادي. قلت في إحدى الحصص السابقة بأن الأمر قد يكون عادي من حيث التعبير، من حيث الحديث عن النمو وعن التنمية وعن الازدهار وعن التقدم، عندما يتعلق الأمر بطالب ليس مختصا في علم الاقتصاد. إذن قد تستعمل هذه التعابير في الكتابات الأدبية دون أن يكون هناك إشكال، لكن عندما يتعلق الأمر بطالب متخصص اختار تخصص العلوم الاقتصادية، إذن فلا بد أن يكون ملما بهذه التعابير وأن يكون ملما بمضمون التعبير الذي يستعمله على مستوى الكتابات. وبالتالي بالنسبة للطالب المتخصص فالنمو الاقتصادي شيء والتنمية الاقتصادية شيء. كما يسود هذا الغموض المرتبط بهذه المفاهيم وهذه المصطلحات وهذه التعابير، جل
المحاولات الهادفة إلى تحديد المقاييس والمعايير الأساسية المعتمدة للتصنيف وللتمييز بين البلدان المتقدمة والبلدان المتخلفة. إذن هذا الغموض، هذا التعدد، هذا التشعب سبقا أشرنا إليه خلال الحصص السابقة عندما قدمنا المعايير المعتمدة من طرف البنك الدولي والمعايير المعتمدة من طرف هيئة الأمم المتحدة. إذن رأينا الاختلاف الموجود بينهما، ثم تحدثنا عن الأهمية المعطاة لكل معيار على حدة من طرف كل من المؤسستين السالفتي الذكر. تزداد درجة الغموض عندما يتم الحديث عن هذه المصطلحات، ويصبح الأمر جد صعب عند محاولة الإجابة عن سؤال مركزي مرتبط بظاهرة التخلف وبالتنمية، ألا وهو متى ننتقل من التقدم إلى التخلف، أو العكس متى ننتقل من التخلف إلى مستوى التقدم ومستوى التنمية. إذا كانت المحاولات أو مجموعة من المحاولات أو جل المحاولات المرتبطة بالتعاريف أو إعطاء التعاريف التي سبق أن قدمنا بعضها خلال الحصص الماضية، إذا كانت تلك المحاولات تبين مدى التنوع ومدى التعدد ومدى اختلاف وجهات النظر بل الزوايا التي ننظر إليها إلى هذه المفاهيم أو هذه الظواهر، فإذا كانت التنمية الاقتصادية هي نتيجة للتحولات التي يعرفها مجتمع معين في مختلف الميادين والهياكل، هنا نستحضر التعريف الذي قدمه بيغوش أو الذي قدمه فرانسوا بارتون. إذا كان الأمر يتعلق بمجموعة من التحولات التي يعرفها مجتمع معين في مختلف الميادين والهياكل، والتي تجعله قادرا على رفع مستوى نموه الاقتصادي بكيفية متراكمة ومستديمة يمكنه من تلبية حاجياته. إذن هذا هو مضمون ما قدمناه في تعاريف التنمية الاقتصادية. إذا كان هذا هو المضمون ديال التنمية، فإن مصطلح أو مرادف التخلف غالبا ما يستعمل للتعبير على أن هناك نقصا في وضعية بلد أو جهة أو مجموعة سكانية مقارنة مع وضعية أخرى لبلد أو جهة أو مجموعة بشرية. إذن فالأمر هنا يتعلق بمقارنة بين جهتين، وهنا سبقا حددت نسبيا مفهوم الجهة، قد تكون جهة داخل بلد مقارنة بين جهة سوس ماسا وجهة الدار البيضاء، أو بين جهة بمفهومها العالمي بين جهة شمال إفريقيا وجهة أوروبا الغربية، أو بين دول غرب إفريقيا، جهة ديال دول غرب إفريقيا ودول الخليج. إذن هنا جهات عالمية. إذن عندما نتحدث عن التخلف أو عن التنمية فإننا نتحدث عن مقارنة بين جهتين أو بين بلدين معينين. من حيث ماذا؟ من حيث مدى تمكن هذا البلد أو هذه الجهة من توفير الحاجيات الضرورية للساكنة التي تعيش داخل هذه المجالات. إذن فهي في التنمية الاقتصادية نتحدث عن تحولات في مختلف الميادين تهم مجتمع معين تمكنه من ماذا؟ من رفع مستوى النمو الاقتصادي بكيفية متراكمة ومستديمة. لهذا قلت في الحصة الماضية بأن النمو الاقتصادي ضروري للتنمية، لكن في بعض الأحيان توفر هذا النمو قد لا يكون أوتوماتيكيا يؤدي إلى التنمية الاقتصادية. إذن فالمصطلحات والتعابير المستعملة للحديث عن الدول المتخلفة جد كثيرة ومتنوعة. Donc les expressions utilisées pour parler des pays sous-développés sont différentes, ils sont nombreuses, ils sont multiples. Pourquoi? Tout simplement parce que ces expressions, ces concepts,
les pays en voie de développement, les pays du tiers-monde, les pays prolétaires, les pays arriérés, les pays du Sud, tout cela, ils ont vu le jour dans le cadre d'un contexte historique et mondial particulier. هذه التسميات خرجت إلى الوجود في ظروف تاريخية تهم العالم أو الاقتصاد العالمي أو الوضعية العالمية بصفة عامة، وبالتالي كما سنلاحظ من خلال دراسة هذه التعابير وهذه المرادفات للتخلف سنقوم بدراسة الميلاد المصطلح، تطور المصطلح، ثم من كان وراء ميلاد هذا المصطلح أو إخراجه، من كان وراء إخراجه إلى حيز الوجود. وبالتالي اللائحة طويلة، سنعطي بعض الأمثلة. هناك البلدان السائرة في طريق النمو، les pays en voie de développement que nous allons présenter اللي غادي نقدموا بعد حين، ثم بلدان العالم الثالث اللي غادي نقدموه بعد حين كذلك في هذه الحصة، ثم في الحصص الأخرى سنهتم بالبلدان الفقيرة، البلدان المتأخرة، دول المحيط، دول الجنوب وما إلى ذلك من التعابير المستعملة في هذا الإطار. إذا كل واحد من هذه التعابير، chaque concept, chaque expression parmi ces expressions, il a vu le jour dans un contexte, je l'ai dit, particulier. عرف خرج إلى حيز الوجود من طرف جهة معينة ولأسباب معينة وخلال ظرفية تاريخية معينة. سنتحدث عن هذه الأمور عندما سنتحدث عن كل تسمية من هذه التسميات، عن كل مفهوم من هذه المفاهيم. إذن أغلب هذه المصطلحات تسمى أو يسعى عفوا إلى إخفاء الدور الذي لعبته الإمبريالية في ظهور ونشأة وتطور ظاهرة التخلف. لأن هذه وجهة نظر واحد العدد من الباحثين الذين ينتمون بالدرجة الأولى إلى العالم المتخلف، اللي عندهم وجهة نظر معينة تتحدث عن كون هذه المصطلحات، هذه التعابير هي تعابير أخرجت إلى حيز الوجود عفوا من طرف باحثين غربيين الدرجة الأولى أو ينتمون على الأقل إلى العالم المتقدم، بغية أو بهدف إخفاء الدور الذي لعبته الإمبريالية في ظهور ونشأة هذه الظاهرة التي هي ظاهرة التخلف. Donc on va commencer par la première notion, la notion des pays en voie de développement. دول سائرة في طريق النمو. Donc selon plusieurs chercheurs, la formule et la notion des pays en voie de développement est plutôt diplomatique. هذا التعبير دول سائرة في طريق النمو هو تعبير دبلوماسي. لماذا؟ لأنه استعمل أو يستعمل داخل رداءات الأمم المتحدة في الاجتماعات ديال الأمم المتحدة أو ديال المؤسسات الموازية للأمم المتحدة، بغية إخفاء أو حتى لا نتحدث عن الدول المتخلفة، نستعمل في إطار هذه الاجتماعات مصطلح الدول السائرة في طريق النمو. وعندما نسمع هذا التعبير فإنه يوحي، التعبير يوحي إلى أن الدول les pays en voie de développement راه غادية في واحد المسار وأنها ستصل إلى التنمية الديفلوبمون بعد حين. Donc il est né, ce concept, il est né au sein de l'organisation onusienne pour remplacer la notion de sous-développement à résonance péjorative. ما يمكنش نستعمل معك
ولا نهضر معك كأنك دولة متخلفة في هذه الاجتماعات الرسمية. إذا تنستعملوا شوية تاع الدبلوماسية ونستعمل مصطلحات دبلوماسية التي من بينها هذا المصطلح ديال الدول السائرة في طريق النمو. Ils laissent croire que ces pays ont déjà entamé leur développement. Quand on entend pays en voie de développement, la voie هي طريق، la voie du développement، طريق التنمية. إذن خايدين الطريق بداو فيها. دونك الوصول إلى التنمية حسب هذا المصطلح هو مسألة وقت ليس إلا. إذن فالمصطلح ديال البلدان التي هي في طريق النمو تعني بأنها ستعانق التنمية في مرحلة معينة. عموما المصطلح يوحي للقارئ أن هذه البلدان تسير بخطى ثابتة للخروج من دائرة التخلف ومعانقة التنمية. كما أن المصطلح يوحي بأن البلدان المتقدمة لا تنمو ولا تتطور هي الأخرى. وبالتالي عندما أقول لبلد معين بأنك بلد سائر في طريق النمو، إذا يعني أن الدول الأخرى لي بيي ديفلوبي، الدول المتقدمة راه كاينة في واحد النقطة معينة من هذا مسار التنمية، من هذا طريق التنمية، وتنتظر وصول الدول المتخلفة. وهذا شيء غير صحيح. لماذا؟ لأن حتى la cadence de développement, c'est pas la même, c'est pas le même. Le rythme de développement. Le rythme de développement des pays développés est plus grand que le rythme de développement des pays en voie de développement. Le rythme de ces pays-là est plus grand. إذا إلا كانوا هادو غاديين 80% في الساعة في هاد طريق التنمية وهادو غاديين ب 50 ولا 40، يستحيل باش هاد الدول العالم الثالث تلتحق بركب دول العالم المتقدم. دونك فالغالبية الواقع يؤكد عكس هذه الفرضيات بأن هذه الدول المتقدمة راه في نقطة معينة. نو، العكس، عندها مستوى نمو يفوق مستوى نمو الدول المتخلفة، وبالتالي تكون هناك صعوبة وصول هذه الدول على الركب تاع الدول المتقدمة. إذا فغالبية الدول المتخلفة تزداد تخلفا لاعتبارات كثيرة سنتحدث عنها في المحاضرات والحصص المقبلة. ثم بينما الدول المتقدمة تسجل معدلات نمو تفوق بكثير معدلات النمو تاع الدول النامية لاعتبارات متعددة، منها التكنولوجيا والابتكار وما إلى ذلك، تطور العلوم وما إلى ذلك. كما أن قلة من الدول المتقدمة تستحوذ على جل الخيرات تاع العالم. إذا إذا كانت هذه الدول المتقدمة تستحوذ على هذه الخيرات، عندما نتحدث عن الخيرات نتحدث عن إنتاج الثروة، وعندما نتحدث عن إنتاج الثروة نتحدث عن النمو، وعندما نتحدث عن النمو نتحدث عن لو ريتم، يعني معدلات النمو التي تفوق المعدلات في البلدان المتخلفة. لذلك تحدثنا عن تعريف التنمية وقلنا تراكم الثروة واستدامة الثروة، donc l'accumulation de la richesse et le développement et la durabilité donc de cette richesse. donc إلا كانت هذه الدول العالم المتقدم تستحوذ على جزء كبير من الثروة تاع العالم، فإنها لا محالة ستستمر في توسيع الفارق بين الدول المتقدمة والدول المتخلفة على مستوى التنمية الاقتصادية. إذن فعبارة البلدان السائرة في طريق النمو تبين وجود مسلسل، ان بروسيسوس يمكن أن يؤدي إلى تقدم عبارة البلدان السائرة في طريق النمو
تبين وجود مسلسل يمكن أن يؤدي إلى تقدم اقتصادي، وهذا مصطلح يستعمل بكثير من طرف المنظمات الدولية، سواء تلك التي تعمل تحت إشراف هيئة الأمم المتحدة أو المنظمات الدولية الأخرى. التعبير الثاني، la deuxième notion, la notion donc du tiers-monde. هاد المصطلح تاع تعبير العالم الثاني هو المصطلح الثاني أو التعبير الثاني المستعمل والمستعمل بكثرة على المستوى العالمي. Donc pour parler, pour étudier les caractéristiques mais aussi les conditions de naissance de ce concept, donc j'ai choisi donc d'emprunter un passage donc d'un livre écrit par Alfred Sauvy, donc l'auteur français, donc sur ce concept donc des pays du tiers-monde. Qu'est-ce qu'il écrit l'auteur? Donc il écrit: nous parlons volontiers de deux mondes, de leur guerre possible, de leur coexistence, oubliant trop souvent qu'il en existe un troisième, le plus important et ensemble le premier dans la chronologie. إذا الباحث يتحدث يقول يمكن أن نتحدث بكيفية فولونتير إرادية عن عالمين. شكون هما هاد العالمين على من يتحدث هذا ألفريد سوفي؟ يتحدث عن العالم الرأسمالي وعن العالم الاشتراكي، أي يتحدث عن ثنائية القطبين التي كانت سائدة على المستوى العالمي خلال مراحل معينة، أي القطب الاشتراكي بزعامة الاتحاد السوفيتي سابقا والدول الاشتراكية التي تحوم حولها، ثم القطب الرأسمالي الغربي الذي المتزعم من طرف الولايات المتحدة الأمريكية والدول التي اختارت النهج الرأسمالي والتي تحوم حول الولايات المتحدة الأمريكية. إذن يقول الباحث يمكن أن نتحدث بطريقة إرادية عن هاتين العالمين، عن إمكانية الحروب، عن الصراعات، عن كذا عن كذا. قال لك مي on oublie souvent un troisième. تنغفلوا وجود عالم ثالث. شكون هو هذا العالم الثالث؟ هو العالم الذي لا ينتمي لا إلى دول المعسكر الاشتراكي الشيوعي بزعامة الاتحاد السوفيتي، ولا ينتمي إلى العالم الرأسمالي الليبرالي بزعامة الولايات المتحدة الأمريكية. شكون هو هذا العالم الثالث؟ هو العالم المتخلف. Il écrit: c'est l'ensemble de ce que l'on appelle en style des Nations Unies les pays sous-développés. هو اللي تسميه الأمم المتحدة الدول المتخلفة. Les pays sous-développés, donc le troisième monde, sont entrés dans une phase nouvelle. Certaines techniques médicales s'introduisent assez vite pour une raison majeure. Ils coûtent peu. Pour quelques centimes, la vie d'un homme est prolongée de plusieurs années. De ce fait, ces pays ont notre mortalité de 1914 et notre natalité du XVIIIe siècle. إذا يتحدث الباحث عن هذا العالم الثالث اللي هو العالم ديال الدول المتخلفة بشيء من الخوف. شيء طبيعي لأن هذا الباحث ينتمي إلى فرنسا، وفرنسا تنتمي إلى العالم الرأسمالي الغربي الليبرالي، وبالتالي تقول تنغفلوا الحديث عن هذا العالم الثالث. وهذا العالم الثالث الآن بفضل التطور ديال الطب راه عنده لو تو دو ناتاليتي اللي عندنا حنا في لو 18 سيكل تذكر على فرنسا. يعني لو تو دو ناتاليتي يعني تزايد سكاني كبير، ويتحدث عن لو تو دو مورتاليتي اللي كان عندهم في بدايه القرن، يعني في بدايه القرن العشرين في 1914. اشنو المقصود من هذا الكلام؟ المقصود من هذا الكلام هو انه يتحدث عن عالم متخلف، عالم ثالث اللي بالامكان ديالو يعرف
الانفجار الديموغرافي لأن التطبيب والصحة أصبحت في متناوله، وبالتالي السكان في ارتفاع، وبالتالي إمكانية أن يكون هذا العالم الثالث مخيف بالنسبة للعالمين الأول والثاني، العالم الرأسمالي والعالم الاشتراكي. La préparation à la guerre étant le souci numéro 1, les soucis secondaires comme la fin du monde ne doivent retenir l'attention que de la limite juste suffisante pour éviter un trouble susceptible de compromettre l'objectif du numéro 1. تقول بأن هذا العالم الثالث لماذا مخيف؟ لأن أهم شيء عنده هو الاستعداد للحرب. La préparation à la guerre étant le souci numéro 1 de ce monde. Donc, il nous intéresse à la question de la faim، مسألة الجوع في هذه الدول في البلدان ديالهم، إلا في ليس كأولوية بل في المرحلة الثانية، لأن الأولوية الأولى هي الاستعداد للحرب. بالتالي عندما نتطلع أو نطلع عفوا على الإحصائيات الخاصة بالأموال التي تصرف على مستوى الترسانة العسكرية والاستعدادات للحروب في هذه الدول المتخلفة، تلقوها إحصائيات جد كبيرة، ولكن الإحصائيات والأرقام والرسائل الموجهة نحو الاستثمار والتنمية تكون أقل بكثير، وهذا يبين بأن الأولوية هو الاستعداد للحرب وليس الدخول في مسلسل التنمية، ولا يهتمون بهذا الأمر مسألة محاربة الجوع مثلا لا فان إلا عندما يتعلق الأمر بالخوف من تورات اجتماعية. Donc regardez comme la faim, donc le souci secondaire comme la faim du monde dans le monde ne doivent retenir l'attention que dans la limite juste suffisante pour éviter les troubles. الخوف من الثورات في هذه البلدان تاع العالم الثالث. Donc les Américains, c'est toujours le texte donc d'Alfred Sauvy, néophytes de la domination, mystique de libre entreprise au point de la concevoir comme une fin, n'ont pas nettement perçu encore que les pays sous-développés du type féodal pouvaient passer beaucoup plus facilement au régime communiste qu'au capitalisme démocratique. دائما يتحدث عن الخوف من شيء، قبل قليل يتحدث عن الخوف من الانفجار الديموغرافي بهذه البلدان، ثم الآن يتحدث عن الخوف، يتحدث عن الدول الرأسمالية التي ينتمي إليها يعني فرنسا، ويتحدث عن كون لا باترون لي إيتازوني، إذن التي تتزعم هذا العالم الرأسمالي لا تهتم بالأمر، تهتم فقط بالاستثمار ولا تهتم بواقع هذا العالم الثالث الذي بفضل تلك الترسانة الحربية وبفضل تلك الموارد البشرية الهائلة أن ينتقل من عالم ثالث من نوع إقطاعي فيودال أن يتحول إلى الاشتراكية اللينينية أو الشيوعية التي هي في تطاحن مع إيديولوجية المعسكر الغربي أي مع الليبرالية والرأسمالية. Que l'on se console, si l'on veut, en y voyant la preuve d'une avancée plus grande du capitalisme, mais le fait n'est pas niable. Et peut-être, à sa vive lueur, le monde numéro 1, c'est-à-dire le monde capitaliste libéral, العالم الرأسمالي الليبرالي, numéro 1, pourrait-il ne pas rester insensible à une poussée lente et irrésistible, humble et féroce vers la vie? Car enfin ce tiers-monde, في نهاية المطاف, هذا العالم الثالث, ignoré, exploité, méprisé, مهمش مستغل وما إلى ذلك, comme tiers-État veut lui aussi être
quelque chose. Donc j'ai dit que l'auteur parle donc de ce troisième monde, donc l'Alam Thalith, et il nous parle de l'origine donc de l'expression donc du tiers-monde. Il parle du tiers-état, car enfin ce tiers-monde ignoré, méprisé, exploité comme le tiers-état. Donc ce tiers-état, l'auteur l'a emprunté à partir donc de l'organisation de la société européenne moyenâgeuse, dans laquelle il y a cette organisation pyramidale donc de la société. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire l'existence donc de l'Église. Donc ce sont les hommes de l'Église qui dirigent la société. d'un رجال دين هما اللي كاينين في الأعلى تاع الهرم، هما اللي كيديروا المسائل السياسية والمسائل الدينية والمسائل الاقتصادية، هما المتحكمين في كل شيء. ثم الطبقة الإقطاعية اللي فيها النبلاء وما إلى ذلك، ثم عامة الناس. دونك اشنو دار ألفريد سوفي؟ خدا هذا التقسيم من المجتمع الأوروبي خلال مرحلة العصور الوسطى وحاول يطبقه على مستوى العالم. إذا تيتذكر على لو تيغ إيتا، يعني هاد عامة الناس اللي هما مسيطر عليهم من هاد الطبقتين الأخريين. نفس الشيء تيقول على العالم الثالث بأنه عالم مسيطر عليه من طرف العالمين الأول والعالم الثاني. إذا dans ce texte, on a une idée générale qui est donc cette peur qui existe chez les les auteurs, chez les chercheurs, chez les politiciens, donc du monde 1 et du monde 2, mais principalement du monde 1. الخوف اللي عند السياسيين واللي تينبهوا ليه الباحثين في هذا الإطار، اللي هو الخوف من عالم ثالث اللي هو مهمش واللي فيه كثرة السكان. ثم هناك إلى جانب هذه الفكرة الرئيسية on a une liste de termes qui existent donc dans ce texte. donc غنعطيو ليهم المعنى ديالهم بالعربية. هناك لا coexistence donc التعايش أو التساكن. coexistence il y a la cohabitation aussi اللي كتعني التساكن فيها habitat cohabiter يعني التساكن. la chronologie donc التسلسل التاريخي. لو troisième monde العالم الثالث. mortalité الوفيات. natalité الولادات. la faim الجوع أو المجاعة. les troubles يعني المظاهرات أو التظاهر. فيودال الإقطاعي. كومونيست شيوعي. كابيتاليزم رأسمالية دونك بطيئة لونت. انسونسيبل غير حساس. ثم إيريزيستيبل لا يمكن مقاومة هذا الإحساس. فيروس شرس. إنيوري مهمش. إكسبلواتي مستغل. ميبريزي دونك غير مخيف. إذن شنو تنستنتجو من المقال ولا من النص ديال ألفريد سوفي؟ تنستنتج منه أن تسمية العالم الثالث ولدت في بداية النصف الثاني من القرن العشرين، لأن المقال ديالو ولا ما كتبه يرجع لسنة 1952، وقد استوحى كما أشرت إلى ذلك قبل قليل في إطار هذا الهرم، استوحى هذه التسمية من التعبير ديال لو تيغيتا، أي الفئة التي لا تنتمي لا إلى طبقة النبلاء ولا إلى طبقة رجال الدين. وتعبير هذا العالم الثالث لا يستند حسب مجموعة من الباحثين على أسس اقتصادية بل على أسس سياسية وإيديولوجية. فهذا المصطلح يقر بوجود ثلاثة عوالم: عالم أول اللي هو مكون من الدول الرأسمالية، عالم ثاني مكون من الدول الاشتراكية والشيوعية، ثم عالم ثالث مكون من الدول الفقيرة والمتخلفة. إذن هذا التقسيم
يعتبر الدول المتخلفة المنتمية للعالم الثالث يعتبرها كلا متجانسا. يعني كي تعتبر دول العالم الأول كل متجانس، c'est un ensemble, une entité homogène. Il considère les pays du deuxième monde une entité homogène. Donc il considère aussi le tiers-monde comme une entité homogène. كل متجانس، un ensemble متجانس، وهذا غير صحيح. الدليل على ذلك هو أن الأزمة البترولية ديال 1973، لا ندخل في التفاصيل ديالها، اللي بغى يعني المعلومات يكفي باش يبحث عليها في محركات البحث على الانترنت، الأسباب الأزمة، الانعكاسات ديالها وما إلى ذلك. اللي كيهمنا هو أن الأزمة ديال 1973 بينت بأن الوضعية تاع دول العالم الثالث ليست متجانسة. لماذا؟ لأن تتعايش، تتساكن، تتواجد داخل مجموعة دول العالم الثالث دول اللي عندها مداخل جد مرتفعة مرتبطة بمداخل البترول والنفط، ودول أخرى جد فقيرة لا تتوفر على موارد اقتصادية مهمة، وبالتالي وجدت داخل نفس المجموعة وهي ليست لها نفس المداخل. لذلك دخل بعض الباحثين على الخط واقترحوا تقسيما آخر ومجموعة أخرى سموها بتعبير، سموها العالم الرابع، لو كاريتا. دونك هذا العالم الرابع شكون هو؟ هذا العالم هو الدول الأكثر فقرا داخل العالم الثالث. يقولوا ما يمكنناش نحسبوا المملكة العربية السعودية مع العراق مع الكويت مع الإمارات ديال تلك المرحلة داخل نفس المجموعة اللي فيها دول أخرى ديال بنين، ديال النيجر، ديال اللي عندها جد، اللي هي جد ضعيفة. إذا فاقترحوا تسمية العالم الرابع اللي ما كانش عندها نجاح اللي كان عند تسميات ديال العالم الثالث لاعتبارات كثيرة. في الأخير تجدر الإشارة أن هذا المصطلح حتى تاع العالم الثالث ليس عليه اتفاق، لم يحظى بالإجماع لا على مستوى دول الشمال ولا على مستوى دول الجنوب، يعني لا من طرف الدول المتقدمة لا من طرف الدول المتخلفة. لماذا؟ لأن هناك عدة عوامل تجعل في هذا العالم الثالث أو تجعل من هذا العالم الثالث عوالم في حد ذاته. لذلك ظهرت تقسيمات أخرى. سأكتفي فقط بإضافة تقسيم الذي قدمه الباحث الصيني زهولي سنة 1973 في إطار نظرية العوالم الثلاث. Dans le cadre donc de la théorie des trois mondes, il y a un chercheur chinois qui a proposé en 1973 une autre division du monde en trois mondes, mais trois mondes qui sont différents des trois mondes qui ont été proposés par Alfred Sauvy. يعني الباحث الصيني اعطانا تقسيمة العالم إلى ثلاثة عوالم أخرى مختلفة عن العوالم التي قدمها ألفريد سوفي. إذا العالم الأول بالنسبة لهذا الباحث ممثل بالقوتين العظميين الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي سابقا، اللتين تسعيان إلى السيطرة على أكبر عدد ممكن من المناطق. إذا حسب وجهة النظر هذا الباحث الصيني. العالم الثاني مكون أساسا حسب النظرية ديالو من الأنظمة الديمقراطية رأسمالية كانت أو شعبية، فهي مستغلة من طرف العالم الأول من طرف الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي، وتستغل هي الأخرى في بعض الأحيان العالم الثالث عن طريق الاستعمار. ثم العالم الثالث بالنسبة ليه المكون من الأمم البروليتارية. الأمم البروليتارية، وهذا التعبير سنتحدث عنه في الحصص السابقة. البروليتارية هي الطبقة العاملة. إذا بالنسبة لهذا الباحث يتحدث عن عالم ثالث مكون من الأمم البروليتارية التي تعتبر في نظر الباحث محركا لكل الثورات، هي التي تقود الثورة، هي التي تؤدي إلى التغيير. وفي اعتقاده بما أنه الصيني في البلد ديالو، أي الصين في اعتقاده متضامنة مع هذا العالم الذي يعتبر القوة الرئيسية
في وجه الاستعمار والإمبريالية والسيطرة، وهي بالمناسبة الصين هي متزعمته. إذا بالتالي نستنتج بأن هذا التقسيم هو تقسيم العالم إلى 3 عوالم، لكنها عوالم مختلفة عن التقسيم الذي قدمه ألفريد سوفي. دونك نكتفي بهذا القدر في هذه الحصة، وإلى الحصة المقبلة.